على مدار شهرين كاملين النيابة العامة بتحقق من خلالهم في البلاغ اللي قدمه فرض الأمن ضد إمام عاشور واللي اتهموا فيه بالتعدي عليه بالضرب، واللي على أساسه زوجة إمام عاشور هي كمان قدمت بلاغ في فرض الأمن إن كان في محاولات للتحرش بيها. النهارده النيابة انتهت من التحقيقات وأصدرت قرارها اللي أنا هكلمك عنه دلوقتي حالا. النيابة عملت إيه؟ استبعدت تمامًا جريمة التحرُّش اللي كانت زوجة إمام عاشور بتتهم فيه فرد الأمن، وقالت إن بعد مراجعة الكاميرات والاستماع إلى أقوال الشهود، استبعدت النيابة إن ممكن يكون في تحرُّش ضد زوجة إمام عاشور، وحرّكت دعوى ضد إمام عاشور. الدعوى دي ببساطة عبارة عن إيه؟ عبارة عن جُنحة ضرب هتكون موجودة على إمام عاشور وضرب بسيط، لإن هاقول لك أمر الإحالة اللي طالع من النيابة العامة وعلى أساسه هيتم محاكمة إمام عاشور موجود فيه إيه. إمام عاشور موجود عنده حاجتين في أمر الإحالة، الحاجة الأولى جُنحة الضرب البسيط، والفرق بينه وبين الضرب المشدد عشان ما أدخّلكش في تفاصيل. الضرب البسيط اللي هو بيكون فيه تقرير طبي ضد المجني عليه أو معمول لصالح المجني عليه، بيتقال لك من خلاله إن مدة العلاج هتبقى أقل من 21 يوم، وده الحالة اللي موجودة عند إمام عاشور في إن هي ضرب بسيط. دي العقوبة بتاعتها إذا ثُبتت في حق إمام عاشور أمام المحكمة، الحبس مدة لا تقل عن شهر ولا تزيد عن 6 شهور. دي أول حاجة أو أول جُنحة موجودة عند إمام عاشور. الجُنحة التانية اللي موجودة هي جُنحة السَب والقذف ضد إمام عاشور، ودي العقوبة بتاعتها بتكون الحد الأدنى ليها 6 شهور والحد الأقصى سنة، وبتكون الغرامة لا تقل عن 2000 جنيه ولا تزيد عن 20,000 جنيه. من حسن حظ إمام عاشور إن الجُنحة التالتة مش موجودة لإنها كانت هتتحول لجناية وما فيهاش تصالح. الحاجتين اللي أنا قُلت لك عليهم أو الجريمتين اللي موجودين في أمر الإحالة واللي على أساسهم هيتم محاكمة إمام عاشور، يجوز فيهم التصالح في أي مرحلة من مراحل الدعوة. لكن الجريمة الثالثة اللي من حسن حظ إمام عاشور إن هي مش موجودة هي استعراض القوة، لأن دي ما فيهاش تصالح. إذا اتجمع أكتر من فردين، يعني فردين وأنت طالع زي ما شفتوا كلكم في الفيديو إن أخو زوجة إمام عاشور راح استعان بأكتر من شخص. هنا النيابة شافت من وجهة نظرها وفقا للأدلة والتحقيقات اللي عملتها إن الجريمة دي مش ثابتة في حق إمام عاشور. وزي ما قلت لك مهم أوي إن تكون دي مش موجودة بالنسبة لإمام عاشور، لإن دي ما فيهاش تصالح. على الأقل الضرب ممكن يحصل تصالح في أي مرحلة من مراحل الدعوة بعد الاتفاق والتراضي ما بين الطرفين. ده كان ملخص اللي حصل مع إمام عاشور، واتحدد له جلسة 1 أكتوبر لبداية محاكمته.